شوفوا الله يجازيكم بخير، شوفوا هذا المنكر هذا فاش راه هاد الدوار ديال تاكنت جماعة وزارة اقليم بولمان. ها انت 4 ولا 5 الكيلومتر كيمشيو الناس على رجليهم هازين المريض. ها انت ما كان لا سبيطار، ها السيد غير ها المرأة ضربها غير ال colique، ما لقات الشوكة اللي يديرها لها. المرأة حاملة كتحصل، المرأة مولات الشوكة كتحصل، مولات اي واحد كيحصل. حنا راه حنا منكوبين في هذه المنطقة هذه، راه حنا معزولين، راه ما كان لا جماعة لا والو لا برلماني لا حتى شي واحد، راه ما كاينش اللي كيشوفنا. راه الجماعة كتاخذ الموارد ديالنا وما كانش اللي يفكر فينا. عباد الله اش هذا المنكر هذا؟ راه جنود الخفاء اللي وصلوا هذا الفيديو في الفيسبوك الله يجازيكم بخير يزيد ينشروا، هكا نحدوا هذا ديالنا. شوفوا هذا، ها انت ها انتم ها انتم ها انتم شوفوا الناس، ها انت ها حنا كانت نتناوبوا على المريض باش نوصلوه على 5 ولا 6 الكيلومتر. ها شوفوا هذا المنكر عباد الله. ها الله ينصر الملك. هذا الشيء راه خصنا يوصلوا باش يشوف فين عايشين الناس، باش يشوف فين عايشين الناس. ها انت الناس كيبداو يتناوبوا على المريض باش يوصلوه، لعل وعساك ما نشوفوا نلقاو اللي غادي يديه. احنا نهبطوا درك نشوفوا واش نلقاو اللي يديه ولا ما نلقاوهش، نهبطوا للطريق. اش هذا المنكر عباد الله؟